هذه الماكينة الآن مستعرضة. طبعا ما يميز الحام المج انه يكون انظف من الحام اللي هو الصيخ، ويكون بكره وأصياخ. فتعرض الآن الأغراض. كلهن يجي معهن الشنطة، تقدر عقب ما تخلص تكون بالشنطة وتحميلك. خلونا نطلع الشنطة ونصور لكم. يلا حيهم. هذا البوكس اللي يجي مع الماكينة عشان إذا خلصت ممكن تقدر تحميها. هذه هي. الآن بنزين استطلاع على الأغراض اللي يجي معها. هذا عقب ما فتحنا البوكس يجي معه الوجه. طبعا هذا الكرتون هنا كان نزار. تمام. ومن هذه اليد عشان تقدر تمسك. هذه بالنسبة للوجه. هذه حقت الأصياخ، وهذه حقت السالب، وهذه اليد حقت الحامل. هذه حقت اليد الحامل. طبعا في هنا هذه الماكينة راح نستعرضها ان شاء الله بشكل بسيط. ويجي معاه التنظيف، وهذا اللي اذا حاب تلحم بغاز تستخدم الغاز. هذه تشتغل 0.8، لازم تشغل معها غاز اللي هو CO2. هذا اللي للغاز. هذا استعرضنا كامل تفاصيل الأغراض. بنشوف الآن طريقة التركيب وأيضا طريقة التلحيم. هذه الماكينة هنا منفذ الغاز. هذه بعض المعلومات اللي حاب تعرف عليه. طبعا ما زلنا باستعراض الماكينة. طبعا البكرة اللي تركب عليها هي 1 كيلو، وهذا 1 ملي. تركبون هنا في فيديو راح نحطه بوصف المقطع ان شاء الله طريقة تركيب البكرة. وايضا عندنا القطعتين هذه كيف نعرف انه 0.8 وكيف نعرف انه 1 ملي. لابد تغيرون الروس. هذا يجي مع الماكينة، يجي 1 ملي ويجي 0.8 زي ما انتم شايفين. يبان طبعا ممكن التصوير ما يبان، لكنه إذا وصلتكم إن شاء الله القطع أو الجهاز بيبان معكم. هذا 0.8. وفي راس ثاني 1 ملي. إذا كنت بتلحم 1 ملي لابد تركب باليد حق المج 1 ملي أو راس 1 ملي. نستعرض بعض المعلومات. طبعا بداية إذا حاب تشتغلون مع غاز هذا يصير بالموجب، واللي يمسك الحديد هذا بالسالب. تمام. اللي هو هذا اشتغلت بغاز. بدون غاز يصير العكس، هذا يكون يمين وهذا يكون موجب. هذا بالنسبة للأسلاك. هنا الحين نشرح ذولي شوي. عندنا الامبيد هذا للغاز. تمام. وهنا القوة الامبيد. إذا شفت أنه تجهر الحديد فقصر له، وإذا شفت أنه لا ما تلحم لا عل عليه شوي. وبالنسبة لهذولي هذه اللمبة هذا الحام عادي، هذا مع غاز 0.8 مع غاز. تمام. وهذا أيضا 0.8 مع غاز. هنا 1 ملي بدون غاز.
وهنا الحامل الأخير اللي هو التق، لأن ماكينتنا 3 في 1 اللي هي القوس والمق والتق. الآن احنا بنلحم بدون غاز اللي هو 1 ملي، حاطين هذا بالنص وهذا يمين شوي، فالآن هو بيلحم لحد الحين. هذا هو الحامل. طبعا عشان يطلع السلك لازم تضغطون هذا شوي، الضغط لازم هذا تضغطون على الزر عشان يطلع معه السلك، هذا عشان يطلع معه السلك، لانه مو بتحطه بس، لا لازم تضغط. شوف